مساء الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير، ان شاء الله راكم هانيين. ça va الحمد لله. اليوم جيتكم بوصفه les mini hamburgers. هنا عندي كاس كبير تاع الفارينه، درت عليه مغرفه تاع السكر، مغرفه خميره الخبز، نزيد له قرصة تاع الملح. عندي ربع كاس تاع الحليب، ربع كاس تاع الزيت، ومغرفه زبدة كبيرة. نبدا بسم الله على بركة الله. هنا نحط المكونات كامل مع بعض، الخميره، الفارينه، الزيت، الحليب، نطمهم هكا كامل ب la spatule. وكي نشوف العجينة كامل تلمت لي، نحكم هذاك ال morceau تاع الزبده، مغرفه تاع الزبدة تكون شوية دايبه، طرية ماشي دايبه، نعجنها كامل، ندخلها كاع في هذيك العجينة ونحطها تخمر de côté. voilà هكذا. شوفوا هنا بعد ما نطمت، شوفوا كيفاش تولي العجينه، تولي لكم lisse، تولي طرية هكذا. نغطيها، نحطها تخمر، ونروحو نوجدو la viande hachée اللي نديروها لداخل. هنا la viande hachée اللي نديرها داخل هذوك les hamburgers، كنت درت لها ملح، فلفل الكحل، البصل والمعدنوس. نروح نقليها directement. ندير لها مغرفه تاع الزبدة ونقليها. هنا العجينة بعد ما خمرت، شوفوا الحجم تاعها كيفاش تضاعف، vraiment جات طرية ما شاء الله. راح نخرجهم كامل des boulettes ونحطهم في صحن ولا في سنيوه، ولا ندير لهم jaune d'œuf من الفوق، وندير لهم شوية تاع الجلجلان، كاين اللي يعيطولو سمسم الجلجلان. ندخلهم الفوق على 180 درجه، ونعاود نولي لكم تشوفوهم في صحن التقديم. هنا بعد ما طابوا خرجتهم من الفوق، بردو. عندي هاد الفرماج تاع les sandwichs، عندي la viande hachée، زيتون كحل وطوماطيش، راني نفرسي فيهم كامل هنايا. bon كان يعاون فيا راجلي، هو اللي كان يغلق فيهم. درنا لهم هذوك زويتنات من الفوق، جاو ما شاء الله vraiment جاو طريين يهبلوا. ان شاء الله يعجبوكم وتجربوهم، واللي جربتهم تكتب لي في ال commentaire. صحة فطوركم، سلام.